السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية مجددة لكل متابعي قناة مصدق رسم أينما تواجدوا في العالم. اليوم إن شاء الله حلقة جديدة ودرس جديد، فوائد جديدة، تقنيات رائعة، فتابعوا معي وما تفوتوش هذه الحلقة. في درسنا سنتعلم بطريقة احترافية رسم المناظر الطبيعية، خطوات بسيطة، فتابعوا معي وركزوا مع كل هذه الخطوات. في البداية شوفوا الفرشاة وشوفوا اللون طلاء السماء، اللون دمجت فيه البنفسجي والأزرق والأبيض. غنبدا ندرج في اللون ابتداء من الفوق حتى الوسط اللوحة كيف ما كندير دائما، وهذه العملية راه كنسهل بها على الأحباب اللي كيلقاو صعوبة في طلاء خلفيات المناظر الطبيعية، وهي أحسن طريقة كنلقاها باش تسهل عليكم العملية ديال تهيئة الألوان اللي كتكون في الخلفية ديال المناظر الطبيعية. درجت بطريقة خفيفة، وحتى التدرج راه ما بينش كيف ما شفتوا، ولكن كيبان الفرق ما بين اللون الفوق واللون التحت. في الأسفل غادي نبدأ بلون آخر مغاير للون الأول بطبيعة الحال، نفس التركيبة يعني البنفسجي والأزرق، ولكن قويت المركز اللوني حتى بان اللون الأزرق بهذه الدرجة. نخفف كذلك، يعني ندير لي تدرج نحو الأعلى من الأسفل إلى الأعلى باش نحاول نجيب الألوان حدا بعضهم البعض، ونكون ديك الساعة نجزت خلفية كاملة ديال المنظر طبيعي وتسهل عليا عملية التخطيط. لحد الآن كل شيء واضح. نبدأ الآن في تخطيط الجبال والمنظر الطبيعي ديالي. شوفوا عملية تخطيط الجبل على أقصى اليسار باللون الأزرق وبفرشاة لسان الطير رقيقة. رسم جبل في الخلفية كيف ما شفتوا، غيكون كخلفية الجبال اللي غتكون في مقدمة الصورة. جبل آخر على الجهة اليمنى، ثم بعد التلال أو بعد المروج هنا تحت الجبال مباشرة، وتبقى لي المساحة لتحت ديال البحيرة. رسم أشجار موازية لهاد الجبال، أشجار كلها أشجار صنوبر، وبعد الحشائش لتحت ومروج غتكون يعني مواكبة لهاد الأشجار. شوفوا عملية تخطيط بكل بساطة. وبطبيعة الحال مني كنخطط مثلا شي عنصر من المنظر الطبيعي ما كيبقاش على طبيعته في عملية التلوين، وهذه المسألة كتلاحظوها دائما في جميع الفيديوهات، لأنني كنحاول نعطي المعالم ديال العنصر فقط، يعني الأشجار نعطيها المعالم ديالها، ثم الجبال المعالم ديالها، ولكن عملية تلوين الطلاء يعني كتقتضي مسائل أخرى وطريقة أخرى في تغيير معالم هذه الأبعاد، ولكن نحافظ على تركيبة ديال الأبعاد مضبوطة باش ما نغيرش المنظر والاتجاه ديال المنظر. كيف ما شفتوا هاد التخطيط ديال الأشجار غيتغير مني غنبدا ندير في الألوان، وغتلاحظوا كل هاد المعلومات اللي قلت لكم. لتحت غندير أحجار وحصى، لاحظوا غتمشي على امتداد هاد المروج كلها، ونكون بذلك نهيت عملية التخطيط. شوفوا هاد اللون اللي خططت به حتى هو من نفس عائلة الألوان اللي درت في الخلفية، إلا أنني ضفت ليه الملون وبان قوي باش نعزلو ويبان التخطيط. الآن غنجيب اللون البرتقالي والأحمر والبنفسجي، ولاحظوا اللون كيفاش داير باش تعرفوا هاد التركيبة. ثم غنبدا نخفف على الجهة اليمنى بالبرتقالي، وهذه سحب كيف ما كتشوفوا رسم السحب. وهاد التركيبة ديال ألوان السحب غادي ندير فيها تقريبا 4 ألوان: البنفسجي والأحمر والبرتقالي والأصفر، مع إضافة خفيفة للأزرق في بعض الأحيان. غنهي بها تشكيلة ديال هاد الألوان. شوفوا توزيع السحب وطريقة توزيع السحب، كندير سحب رقيقة وسحب كبيرة، يعني كنعطي واحد الكتلة ديال السحب في مساحات ونحاول نصنع لها الموتيف من الجوانب، ثم نعطي سحب أخرى رقيقة غتكون امتداد للسحب الأخرى. وأثناء عملية
رسم السحب كنغير الالوان من حين الى اخر، يعني تركيبه الالوان دير فيها البرتقالي والبنفسجي والاحمر والاصفر، كنهز من كل تركيبه ونحاول ندير هاد السحب كيف ما شفتوا، ودير حتى كتله من الالوان فيها جميع هاد الالوان ديرها بوحدها، كنهز منها حتى هي واحد الكميه باش ندير كل مساحه ندير فيها اللون. لاحظوا الان البرتقالي مع الابيض باضافه الاصفر هنا وسط المنظر، ثم غنزيد به على الجهه اليمنى باش نرابطوا مع السلسله الاخرى ديال السحب، وهكذا حتى ندير واحد الكوكتيل ديال الالوان في السحب كيف ما شفتوا. لاحظوا كيفاش كنربط اللون باللون، لتحت البنفسجي وخففتو بالابيض، وغنربطو كذلك مع البرتقالي، كذلك هنا البنفسجي خففتو بالابيض، ونحاول نربطو مع السلسله اللي على الجنب، ثم نبدا نوزع الان في بعض الرتوشات لهاد السحب، شظايا من السحب غتكون مال السماء. لاحظوا الالوان دابا اتضحت، البنفسجي لتحت، البرتقالي فوقه، البني ان صح التعبير، لان التركيبه ديال البني احيانا كنجيب فيها اللون البنفسجي والاحمر كندخل ليها بعض الالوان بحال الاصفر كتولي بني، لانه هو لون قرمزي في الاصل، ولكن ملي كندخل ليه لون اخر كيعطيني البني دائما، الا ضفت ليه الازرق او الاسود يولي بني. الان غنبدا نعطي اضاءه للسحب باللون البرتقالي من التحت. دائما السحب الاولى اللي درت يعني قويه في اللون ديالها شبيه بالبني، غنحاول نعطيها اضاءه من التحت بالبرتقالي ان صح التعبير، لانه انعكاس ضوئي في هذه الدرجه، لان الاضاءه في الاخير غادي نوزعها بنفس اللون كيف ما غتشوفوا. نحاول دائما ندير هذا الانعكاس ديال اللون البرتقالي على زوايا السحب باش نرابط الالوان. الان الاصفر والابيض، ولاحظوا التوزيعه ديال الاصفر والابيض كيفاش غترجم ليا هاد السحب في السماء وغتعطي منظر اخر. ودائما اقول بان اللون الابيض يحيي اللوحه، كيعطيها واحد الاشراقه لانه من الوان الضوء، مع الاصفر بطبيعه الحال في مثل هذه الالوان اللي كتكون الوان دافئه، مع العلم بان اللون البنفسجي ليس من الالوان الدافئه كما تعلمون، ولكن من كيدخل في التركيبه ديال البرتقالي والاحمر كيذوب اللون ويصبح كذلك دافئ. ولاحظوا كيفاش كنوزع اللون ديال الاضاءه من الجوانب بالفرشاه، نحاول دائما نكرر اللون باش نعطي اضاءه او اشراقه لالوان السحب، ولتمس دائما الزوايا اللي غيجي منهم الضوء كيف ما غتشوفوا. حاولوا دائما تشوفوا التركيبه، شوفوا طريقه توزيع الاضاءه بالفرشاه، دائما ضربات خفيفه، ونحاول ندير حركه سريعه للفرشاه باش تعطيني الموتيف. دائما نعطي اللون على الجهه اللي فيها الانعكاس. ولاحظوا دائما كلما وزعت الوان الاضاءه كتلاحظوا بان كل منظر طبيعي كان ندير ليه نوع من الاضاءه في الجانب. هنا دائما الجهه اليمنى فيها الانعكاس، كيف ما غيترجم هذا الانعكاس حتى في الجبال وفي الاشجار، وغتلاحظوا هذا الشيء بمجرد ما نبدا نوزع في الالوان. لاحظوا دائما هذا اللون راه كيتوزع على الجهه اليمنى، وكيبان الترابط ديال الالوان مني كيبدا لون الاضاءه يتوزع، وكتبان الاشراقه ديال الالوان في السماء. لاحظوا الان غنمشي نوزع الان البنفسجي والازرق، ولاحظوا هذا اللون كيفاش غيعطي العمق لالوان السحب في السماء، غيعطيها عمق جديد وغيضخ دماء في الالوان. هنا لاحظوا مجرد ما نبدا نوزع فيه غادي تغير السيمفونيه ديال الالوان في السماء. لاحظوا كيفاش غيعطي، وحتى الامتداد ديال الالوان اللي كانت فيها البنفسجي والاحمر غادا تبان. لاحظوا العمليه الان، نوزع ونحاول ندمج اللون
لان الادماج ديال اللون هو اللي كيعطي المساحه اللي كتبين المنظر. الان غنجيب فرشاه المروحه واللون البرتقالي. شوفوا العمليه غنوزع بها السحب الرقيقه اللي غتكون مشتته في السماء. لاحظوا لها يعني مساحات مشتته باش غتعطي اشراقه اخرى لهاد الالوان ديال السحب. وغتلاحظوا كيفاش غيبانوا السحب في السماء مع هاد اللمسات ديال فرشاه المروحه، لان فرشاه المروحه عندها واحد الميزه انها دقيقه مثل المسطره، كتحط ليا نقط وخطوط دقيقه جدا تعطيني الامتداد ديال الوان السحب كيف ما كتشوفوا تماما. نضيف اللون الابيض على البرتقالي ونضربه من الفوق بلا ساعات يعطيني الاضاءه. لاحظوا بضربات خفيفه كيف ما لاحظتوا. ثم نمشي للجبل الان، تركيبه ديال ثلاثه الالوان الازرق والبنفسجي والاسود. لاحظوا التركيبه، ونحاول هاد التركيبه ديال هاد الالوان هي اللي غادي نلعب بها وندير بها اللون اللي كنحتاج. الا لاحظتوا راه الازرق كيبان، حتى البنفسجي فيه واحد النسبه، ولكن الاسود راه طاغي وعاطي القوه ديالو في هاد الالوان. لاحظوا غنوزع هاد اللون وبفرشاه المروحه نوزعو على الجبل اللي على الجهه اليسرى باش نبدا توزيع لون الظل. ندير تركيبه ديال الوان الظل هي الاولى في جزء من هذا المنظر، ونعاود نوزع الاضاءه ونمشي لمرحله اخرى. لتحت غادي نضيف اللون الاخضر على نفس التركيبه، يعني الالوان الاولى غنضيف لها اللون الاخضر والاسود ونوزع لتحت، لان لتحت غتكون اشجار طبيعه الحال وغتكون مروج وخضره تحت الجبل الرمادي والبنفسجي في الجبل اللي في الخلفيه. ولاحظوا كيفاش غنوزع دائما بفرشاه المروحه ونحاول اللون يكون مناسب للخلفيه ديال هذا الجبل. غادي نخفف اللون الان، درت لون قاتم غنخففه بالابيض ونحاول نوزعه على الجهه اليسرى. على الجهه اليمنى غتبان ظل، لان هذا الجبل اللي على الجهه اليمنى غادي يعطي بالظلال ديالو الجبل اللي في الخلفيه. لاحظوا نفس التركيبه الان، الازرق والبنفسجي والاسود، ولكن هنا اللون مغاير للون اللي على الجهه اليسرى بالنسبه للجبل الاخر. متقاربين في اللون ولكن مختلفين. علاش؟ لان النسبه ديال اللون كنضيفها. نقدر نضيف لون البنفسجي او الاسود على حساب كل لون. الان بفرشاه المروحه واللون البني. اللون البني هنا درت فيه البرتقالي والاحمر والاصفر والاسود، ودائما الابيض داخل في التركيبه. نبدا ندير جرات على الجهه اليمنى باش ندير تفاصيل هذا الجبل. ولاحظوا هذا اللون راه تقريبا شبيه بالالوان اللي كاينه في السحب. ولاحظوا هذا الانعكاس كيفاش غيبان على الجبل مع الوان السحب والجبل. سيمفونيه رائعه كيف ما كتشوفوا. جرات بفرشاه المروحه ببساطه. حاولوا دائما تشوفوا مراحل توزيع تفاصيل على الجبل بفرشاه المروحه. نحاول دائما نسطحها بدورها، كذلك ندير لها نفس الطريقه اللي كندير فرشاه الانجولو في دروس اخرى، لان هذه العمليه غتسهل عليكم حتى الموتيف. وحاولوا دائما هاد الجرات حاولوا ما امكن ما تضغطوش على الفرشاه باش تعطيكم الموتيف. وملئوا ملاحظه اخرى، ملئوا الفرشاه بالصباغه، ملئوها بالصباغه، لان الصباغه كل ما كانت كثيره كل ما كتعطينا الموتيف اللي كيحدد لنا تفاصيل احترافيه وواقعيه في المناظر الطبيعيه. الان غندير الاصفر والابيض مع شيء من البرتقالي باش نبدا نوزع الان في الاضاءه. وغنحاول نمشي بطرف الفرشاه بدون تسطيح للفرشاه في هذا اللون الا احيانا، لانني غنعطي اضاءه على الجهه اليمنى، اقصى الجهه اليمنى. ما غاديش ندخل حتى في البني شي دخلات قويه باش يبقى معزول اللون البني واللون الاصفر والابيض. ولاحظوا التدرج اللوني هنا كيفاش كيعطي الاشراقه للجبل
وكذلك كيعطيني حتى الانعكاس ديال الوان السحب. وراني دائما كنعزل العائله ديال الالوان من نفس طبقات اللي كاينين في الخلفيه ديال السحب، وتكتمل الالوان بهذه الطريقه. اللون الابيض في الاخير بجرات وبخطوط كيف ما كتشوفوا غنديروا على اقصى اليمين باش يبان حتى هو، وتكون واحد النسبه منه مبينه هذا التدرج اللوني وهذا الانعكاس الضوئي. لاحظوا كيفاش كنجر بفرشاة المروحة، ثم غنضيف اللون الابيض على خلفية الجبل، لون عمق الجبل، ونوزع بفرشاة المروحة الانعكاس الضوئي في جهة الظل ديال الجبل. ولاحظوا الطريقة ديال الجر بفرشاة المروحة، جرات خفيفة، ندخل حتى البنفسجي لأن التركيبة الأولى راه فيها نفس الألوان، إلا أن الأبيض كيفتحها وكيعطيني لها انعكاس من نوع آخر فاتح. ثم نوزع اللون الأسود مع بنفسجي بضربات خفيفة باش نعطي للجبل عمق أكثر. لاحظوا كيفاش درت الموتيف. ثم نمشي للجبل اللي في الخلفية، نفس اللون اللي كاين في الجبل نضيف عليه البنفسجي والأبيض. وسمحوا لي على هذه اللقطة ما بانتش. ثم ندير اللون الابيض، غادي نوزع به ما تبقى من الاضاءه ومن الثلوج بفرشاة الانجولو مره اخرى. نحاول ندير عروق وخطوط نختم بها هاد الاضاءه وهاد الثلوج في هاد الخلفيه ديال الجبل. اللون الابيض دائما حاضر كيعطيني القوه والاشراقه. مره اخرى لون بني وبرتقالي واصفر. نمشي للجبل اللي على اقصى اليمين باش نوزع الإضاءة والتفاصيل الفوق. لاحظوا بفرشاة المروحة دائما، هذه الفرشاة الجميلة متعددة الاختصاصات، يعني أينما تريد الرسم فهي موجودة. ولاحظوا كيفاش كنوزع بها الألوان وكيفاش كندير بها التفاصيل، كيفاش كنخطط بها. يعني فرشاة رائعة غتساعدكم بشكل كبير في الرسم. اللون الأخضر والأزرق نوزعو على الجوانب ديال هاد التفاصيل باش ندير يعني عمق ديال اللون الأخضر، ثم نخففو وندير مروج. دائما بفرشاة المروحة ندير تفاصيل تحت، غنضيف على نفس اللون الأبيض كما أقول دائما، وندير الانعكاس الضوئي. لاحظوا الجرات ديال الفرشاة بعملية سهلة بسيطة بدون مشقة وبدون عناء. لاحظوا كيفاش كنجر الفرشاة، نحاول دائما نجرها بجرات خفيفة عشوائية بدون ضبط، ولكن في المساحة اللي كنخدم فقط. غادي نخفف اللون بإضافة الأبيض ونديرو الفوق بجرات خفيفة مرة أخرى. لاحظوا دائما بانسيابية وبسلاسة حتى ندير الموتيف. ثم نعطي إضاءة لألوان البنية البرتقالية في أقصى عمق الجبل الفوق، ثم نزيد عمق للجبل بإضافة الأسود والبنفسجي والأزرق، ونكون نهيت هاد الجبال ديالي. نبدأ بالأشجار الآن. الأشجار ديال الصنوبر غتمشي على طيلة هاد الجبال، يعني غتكون موازية للجبال. اللون الأسود والأزرق والبنفسجي، وغنضيف عليه الأخضر. نفس التركيبة دائما، ما كاينه حتى صعوبة. اللون هو كنضيف وننقص فقط. وهذه المسألة حاولوا ما أمكن تمكنوا من استيعابها، لأنها هي حتى هي داخلة في الأسرار ديال تقنيات رسم المناظر الطبيعية، اللي بالطريقة اللي كنرسم وبالأسلوب اللي كنرسم به. لاحظوا العملية ديال توزيع أشجار الصنوبر بفرشاة المروحة بعملية يعني عمودية، بطريقة عمودية. كنحاول نبني الأشجار ديال الصنوبر، نوزع بعض الإضاءة للتلال اللي تحت الجبل باللون البني، نخفف اللون بإضافة الأبيض، ونمشي في الاتجاه ديال أشجار الصنوبر مرة أخرى. العملية ديال توزيع أشجار الصنوبر لون ظل فقط في الأول. نحاول هذه المساحة كلها
نخليها واحد المساحة غتكون تحت وغتكون مروج وفراش ديال مروج لتحت. لاحظوا دائما بفرشاة المروحة نوزع أشجار الصنوبر، وشوفوا حتى الأشكال ديال أشجار الصنوبر متفاوتة من حيث الحجم والطول، ولكن غدا في خط واحد. لاحظوا الآن الأخضر والبنفسجي والأسود لتحت غيكون في المروج لتحت، وكذلك المروج اللي على أقصى اليمين لون ظل. لاحظوا بعملية سهلة بسيطة. لتحت غتكون أحجار باللون أسود وأحمر يعني بني، غنحاول نوزع عليها اللون ديال الظل ديالها بفرشاة الأنجولو، وكذلك على الجهة اليمنى نبينها بخط غيجي على أقصى اليمين إلى الوسط. لاحظوا خط فقط، ونحاول نقسم ما بين هذا المروج لتحت، ونبدأ نوزع الآن في الإضاءة فرشاة أنجولو مرة أخرى واللون الأخضر. لاحظوا درجة اللون الأخضر، غنبدأ نوزع في هذا اللون على أشجار الصنوبر من الجهة اليمنى، كيف ما قلنا بأن القاعدة ديال الإضاءة على الجهة اليمنى، ثم نخفف اللون الأخضر وندير مروج لتحت. لاحظوا اللون الأخضر دائما نحاول طبقة غير نختارها فقط، راه تقدروا ديروا مثلا 3 ولا 4 طبقات في مكان واحد، ولكن كما أقول دائما بشرط نحاول نعزل اللون اللي غيناسب لي المنظر. شوفوا اللون الأخضر هنا، اللون الأخضر مثلا إلا عطيتو شي لون اخر يعني قوي ما غاديش يبان ليا في هاد الدرجة، وما غيناسبش ليا الألوان الأخرى. دائما نحاول نختار الألوان المناسبة. الجهة اليمنى ضفت على نفس الطبقة الأولى ديال الأخضر الأزرق والأبيض وعطاتني هاد الدرجة. لاحظوا ثم نوزعها. وعلاش اختاريت هاد اللون؟ لأن هاد المساحة منعكس عليها ألوان الشمس، وفي نفس الوقت راه منعكس على الجبال باش عطات هاد الدرجة ديال اللون الأخضر. اللون البني الآن، اللون البني دخلت فيه الأخضر باش نوزعه على الإضاءة في الأشجار. غندير بعدا واحد الأشجار في الخلفية، غتبان أشجار كثيفة وفي الخلفية، مع الحفاظ على لون الظل ديال الأشجار اللي في المقدمة. أنا الآن كنرسم غير في الأشجار اللي في الخلفية فقط. شوفوا كيفاش كنحاول نوزع هاد الخطوط العمودية باش تبان أشجار لها عمق وبعيدة كيف ما كتشوفوا. ولاحظوا اللون دائما يناسب الألوان اللي كاينة في الجبال وفي السحب، دائما الألوان تناسب بعضها البعض. نحاول دائما نوزع اللون البني حتى في الأشجار اللي فيها اللون الأخضر باش تبان لها تأثير وانعكاس ضوئي. كذلك نمشي للأشجار اللي على الجهة اليمنى باش نبدأ نوزع فيها حتى هذا اللون كيف ما شفتوا، ونحاول نوزع لون الإضاءة في بعض الأشجار فقط، لأن هذه المساحة ديال الأشجار عليها ظل، لذلك ما خصهاش تكون مضيئة، يعني بخلاف الأشجار اللي على الجهة اليسرى منعكس فيها الضوء تما بشكل كبير. لذلك هنا غادي نحاول نعطي إضاءة في بعض الأشجار كيف ما كتشوفوا تماما. ثم ندير اللون أصفر، أصفر أوكر مع أصفر حامضي وشوية الأخضر باش نعطي واحد الإضاءة بخط مستقيم بفرشاة المروحة. لاحظوا الفرشاة المروحة ودقتها في تحديد هاد الخطوط وتحديد المناطق الضيقة اللي كتعطي فيهم الإضاءة. لاحظوا. وكذلك على الجهة اليمنى غنخفف اللون بإضافة الأبيض، اللون الأخضر اللي ضفت لي الأزرق كيف ما قلت، وندير لي انعكاس الآن ديال الظل ديال هاد الجبال والأشجار في المياه لتحت في البحيرة. ولاحظوا اللون اللي كندير به الانعكاس دائما نفس العائلة اللي بديت بها، الأزرق والبنفسجي والأسود مع إضافة خفيفة للأبيض. شوفوا الجرات ديال الفرشاة وطريقة تحديد الموتيف بجرات خفيفة وبخطفات وبسرعة، لأن هاد العملية كتبغي مني ديك السرعة ديال الجر وديال الخط في الفرشاة باش تعطيني الموتيف بطبيعة الحال. نحاول نصنع موتيف ديال الأشجار لأن نهاية الانعكاس كتكون لتحت، بالتالي كيظهروا الأشجار في البحيرة. لاحظوا عملية الجر دائما. الجهة اليمنى
غنضيف اللون الاخضر على هاد التركيبه اللي هي الازرق والبنفسجي والاسود. علاش؟ لان الجبل فيه واحد السلسله فيها اللون الاخضر، لذلك غيعطي بالظلال ديالو في الانعكاس ديال المياه. بنفس الفرشاه دائما كنحاول نوزع هذا اللون ونعطيه مساحه. وإلا لاحظتوا راني رسمت جبل لتحت ولكن بلون ظل فقط، لاحظوا باش يبان الانعكاس. وعلى الجوانب درت واحد العمليه ديال زيكزاك باش تبين لي حركه الماء. وسط غندير الانعكاس الضوئي ديال الجبل اللي في الخلفيه، وبدوره غادي يكون منعكس عليه اللون الاخضر مع الازرق. لاحظوا رغم انه رمادي وفيه البنفسجي، وغيكون موازي للجبل اللي على الجهه اليمنى. الان غنحاول نحدد الاحجار اللي بجانب هذا المروج باللون الاسود والاحمر يعني بني. نحاول يعني نقوي اللون باش يتضح ليا، ثم نعطيه اضاءه باللون رمادي وازرق. ولاحظوا العمليه من الجوانب فقط، الجهه اليمنى بجرات فقط خفيفه وبدون تكرار باش نبين الاضاءه، لان هذه الاضاءه ما خصهاش تكون طبقات باش ما يبانش اللون مضيء اكثر. هاد الزاويه راه فيها ظل كيف ما شفتوا، واللي مكون الظل هو الانعكاس لتحت ديال الظل، وحتى الاشجار راخيه بالظلال ديالها على الصخور، بالتالي ما خصهاش تكون يعني عميقه في الاضاءه. ندير اللون الاخضر بنفس الجرات باش نبين الانعكاس ديال الاشجار والخضره في هذه البحيره. نحاول ندخل حتى اللون البني بضربات خفيفه. لاحظوا الجرات، جرات خفيفه غتبين لي الانعكاس الضوئي ديال الاشجار وسلسله الاشجار اللي كاينه في المنظر الطبيعي. وبهذه الخطوات نكون غنهي. الان غندير بالسكين خطوط باللون الابيض غتبين لي نقط الانعكاس، وبالتالي غتبان المياه وتبان اشراقه المياه بهذه الخطوط كيف ما كتشوفوا. كتبقى لي عمليه واحده انني غندير اللون الابيض بالسكين لتحت باش يبين الانعكاس ديال الجبل اللي في الخلفيه. هذا كل ما في هذا الفيديو من تقنيات ومن فوائد ومن معلومات جديده. كنتمنى من الله تكونوا خديتوا على الاقل بعض المعلومات واستفدتوا من هذه الحلقه وعجبكم المنظر الطبيعي. كنشكر مره اخرى احبابي المتواصلين معي المشتركين في قناتي بتعليقاتهم وانتقاداتهم وملاحظاتهم. وما تنساوش الاشتراك في القناة والضغط على زر لايك وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد في هذه القناة. استودعكم الله إلى درس جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.